بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد نتلر هب درس شنتنبوك أرالدا سانكولا فتاوى القارتي خوني أبو لب نتلر تأخذ درس دسان كتاب زنا زنا يسول بيتسولب باك ألدشون ونتلتا جيت هذه كولا آخر زمان يلدت سيكون نتلعقر ثنعان زنا خلق الدهورتلوت إبيت إزي بوغين أبون أورغسول صلى الله عليه وسلم سول حديث الركيب والحديث هذا سنكولا جندير أمتي لا تأسى أولاري لسيكيال دلون هزوت زيناتو تلان تلوهر الثمال تسيكيج ابعن زماني سينابون فتح الباري دا ابن حجر العسقلاني سرخ سوكي ونتلدا جيش هذه كولا هاب زمان حقيقة دا زمان بوكي خلق دا هرتلو چوروك تسيك غرب زمان ونتلدا بيخلبو دنيا لسلو قوتلوه لبوغب أحوال حال وكيسانغو بصوربا بزدت أدبو جب قايه وجحي الحكومة تز ريتشان تولل روغل براكال أي نكاحل أبون تسو بولز دا هورتلوغي تسو جنسز دا هورتلوغي ويدينانغو كيغو بات أيب جنسل دا هورتلوغي هج اب كوتسونو لب شرعي الحدودل وچانگی التسرگیت امون خدور جال رقیگی جدو دا نخبتونین ابون تسویل یکی تسوگورونی بوک ایچ این ابون تسوگی دل بات ابد ال جدو تسا خدور خون نوخل رالهون ورا تقوى هج ال علم زبازوقه جال خودون نتلت سا تسری خون ارال درس هزده هب بیان هبوقه قارتی خونی بتلو عرب قیسا نتلت سا نوجه تسالون فتاوى القارتي خون يلدسان وهنب منال شوريو محمد يتساقودلو بو محمد خليلية منال شوريو هسي جنسا جواب هبون وعليكم السلام نجد الله سو سلام لكي أيها العالم المحقق أي علم تشيلا المحقق جنسا جو حق هبولو والفاضل المدقق هدينانغو خيريا ولا جنسا جو محكان هبولوكي حق هبولوكي وهب مناو تشوريو محمد يتسا هسي هبولو صفات كولا أما حقيقة دا محقق هبولو تصار هب قدية تصار كولا نتلت سجاقا كراسناريتشي تلجيب حالت إزابوني جيشين أبوناني الإمام النووي الحق الثلثكي تسوغيدل علم زبزو الحق الثلثكي محقق أبيدل نتلدل هذه كل جاقة نتلي هاستوس غدين بصفات هبونين أبو نتل محقق الروك أولاربلي هب بيتسولي بوغو مصطفى بوغاتسا شامسول علم تشيس جند الله قر حيو من هجسول درس هزدا أولل دا نواوي سور راي بيان هبولغو المحقق أبو رب هب كليلة بوك غربت اخل دبوغب زحمة مسألة جندا عتيد هبون بيتشيزك جاقس قوية خبر التوختوزق بالله دل خنبا توليلة حققه فلان أبون خال هبيدل هوا توليلة هنجي فتح الإسلام سو شكولة تلوارو ويدينانغو فرقانا سو شكولة تلوارو ستودنت واتولي له هنجي أولال دا جيوغي وينابون هي بيت عرب جيبو هس أبو ليجو هب زمان كولا قرايل تصارلوغي زمان الساكن جيو تشاراويلا في أذربيجان أبو لباك أتلوت جيو وك أرو أزي برجانل دا
بلا كان أبو لب هبرا قلدا جو عمره هبون محمد خليل بن العابد محمد قارتي خوني سا الله سيلاغ شابو لو عبيد محمد قارتي خوني سا محمد الواس محمد خليل ديلا نجد الله سلام خيكي أما بعد خدوب أبناني صحتكم وسلامتكم نجسغ سلامت روك إبوغو مراد هو المرام من الملك العلام كنم نيجي جوجين دالحاليو كنم نيجي علام خيخولو بيت إرهانستسان مراشو مجيب جيلا ثم تنجيل انت فحست دوتست اخري خبوناني عن أحوالنا نجر حالز دسان فنحن سالمون بحمد الله تبارك وتعالى جلسة سلامت كروجيلا الله سرت سابون وليس في ناحيتنا خبر جديد في هذا الحال هب حالشوت نتلران قلدا أي قارتي خوني بهمو قلدا تياب خبر جيجو غير كون عمي جندير إمعاليلا أي جيلانيو وعمتي جندير أنقعال جيلا أسية أبون أي إسولوات جندير تنجي وخالك وخالتك دور إبلا سلواتسكي لا منال تشوريو محمد الإمعال جيلانيو تنجي محمد خليل جو كولان إبلا سلواتس ويدينانجو منال تشوريو محمد الأنقال آسية أبون نسكو سنو دسا جدوتس عمرو برال هي محمد خليل جي كوليك أري وخالتك دور خالت أي دور إبلا سلياتسكي بأبلغ الحرم رعارك كان الشرب خيرسية سلوت جال روكيلا أي نسكو سنو دسان جال أرال روكي خلابون لكن كينيجي أحمد الله تعالى جنس الله سرت سبولا على عدم وقوعهما هلك يلقجل كونغوت يلدا في أرزل العمر يلدا كونغوت يلدا الله سرت سوغيلا بعد بلوغ سنهما هلك يزلقو سنشون خدوب أزيد من 100 سنة نسكو سنالدا ساقيت سيكون وأرزل العمر هبكولا أورق صلى الله عليه وسلم دعاية ثوتوني هبولي بوك أربكي مسلمي تثبت سوق رواية تلدا اللهم إني أعوذ بك من البخل بيت الله لجنت سدودا سان تونيت الله هبولي لباخيل ثيالدا سان والكسل قحال ثيالدا سانجي جاقانيت لدا باخيل ثيجي بيخولا تسارت سكابوغي باكني خوت إزعان والكسل قحال ثيجي بيخولا هب كسل قحال ثي بوك إناس نتلدا جاقس قويا كرايل غوريل عدمال نتلدا ريخولارو وراتولارو ريتلونغو باجارولاري كوتسا شين أبوناني حالت إيجوغو كنسيغو عرات قراياس وحالت إيجونيجي عرات شوليل واري أنتال نتلر خلقالدا عميراتوليل روك إناسكي قديب عكاشون نتلر خلقاسي بيتشيزي وأرزل العمر هدينانغو أرزل العمر يلده كيلده سانجيت أني هارولين أورق صلى الله عليه وسلم حبول بوك أرب دعابوغو وعذاب القبر خبال عذاب الده سانجي دودا سانت أنيت الله بحبوليلا وفتنة المحيا والممات جاغروغ ما خاص دنيا الله سروقو فتنة سوت كيلده سانجي أي دينا سوت والممات هدينانغو خارب زمان اسكي فتنة يلده كيلده سان يبوغو مسلمي تسبيت سولب رواية ساوية سجيب رخصولي بوغب تفسير الدجاني هم نتلدك وچزري قولارو هدينانغو ساوية الدا قالب كولا جلالة سراعي بيان هبولاغو قال عكرمة تسابونيلا من قرأ القرآن شيوچوغو نيجي قرآن تصالون لم يسر بهذه الحالة يبحالة سوتليو تسولاريلا أي عاملا به غلدال سنجنس عمل هبون قرآن الدا عمل هبون وكذلك العلماء هدينانغو علم زبيجي العاملون عمل هبولل لا يسيرون بهذه الحالة يبحالة سوتليو تسولارو بل كلما ازدادوا في العمر عمر يسوتل تسيقن شنقه
ازدادوا في العلم علم يسلوت هلتسيكولا والمعرفة الله سيسلوتكي والعقل عقل يسلوتكي كما هو مشاهد هب بيخولبو كينيجي ولذا هسيعلو قالوا غز أبنا أعلى كلام العارفين عارفون زول بشنغو كلام سلسيك أم مصدر منهم في آخر عمرهم هزو العمر يسل آخر التهزد سنتلو هربوغو بل قالوا غز أبنا أردوا إلى أرزل العمر التي يكون للكفار كفر زبزبوك أولا والمنهمكين في شهوات شهوة تزول ترخرل چازي بوك أولينابون هبو ساويل دا رخصولبگي نتلت جيب حازي كولب نتلت ستسبه خنبيت سنانا منال چوريو إيسوتسا نجيه بيت هرب كولا جنسا خرقبي ست الحاتي دابوني لا عمر يسل أخير دا خير سنجوك زماني أرزل العمر دا كيل دا سان سوناگين دعاها بين أبون غس أبون إلى الله رسول الشهل دي كولارين أبون أي حقيقي كتسس الله رسول الشي صادقون هبجيك أجهزة رقولارون إتلدا حقيقة دا چيس الله رسول وغناني قرام كتسس جنسة عاقبا قول بوغناني رس هج أوچي الله هست سونيچ أوغو هبون إتلدا سازي كولب جو محيدين كردي أبون كردوك أراوغو Çünkü tudal sanabat sevejiu kharav hes nuskusun barabugu rahimahullah nuskusun unqodans ila mikkusun aldeşvezan hes ila Kur'an maslanin bitsarabugu çünkü ayman suveyd abun hes suhtsalarav hesul maşhurav mutalumas Emeri sez da jiu halev Kur'an adamaz da masyal da sun Arab kanalaz da san جيو هستا اسكو تشانيلا متعلم ثون كي قوكو سونال جاقاني تلر كي قوكو سونال كيوچولو شوكو انسكو سونال كي تسالون انترنت هزدا صوت ست هزدا زوزدا بهاريزة كلوهارال زمان شج اوغو رارشارال بي قازول تسوني تلدا بيخولا خدوغي قدلوبو وعدمي وقوع نقص في المندوبات جالكي الله سرت سبوغيلا جالكيج إلى سنة رايا سلسكي هريا سلسكي تسمقسان سيا سلسل فضلا عن المكتوبات فاريزي الجالزول كليني هل مقسان سيا دكيني لكولل وإن أختك الكريمة دوري لخيريات سيلا أم حبيبة هاني نسخيال دا بيچان قابلغو قاموغو امجيبت ابون هيش هنيب كوتاكل دسان تسوتسو باك ازوت جوباي هابون بوغوت اخ قابلغو وهاني سان تساركولا حبيبة ابون دوريات حبيبة وأهلها هيسول أهلوغي لا في صحة الجسم وسلامة البال چرخ تنجي ساخليا سوتكي فكرو ساخ سلامة بوك يا سوتكي جالروغيلا ليس لها ضيق ولا نكد هسي زحمة قريشة في شيء ما شبنك جيسوت وأولادك كلهم دركين القلتمال في صحة وسلامة سلامة يسوت رغو في أشغالهم المألوفات جل مشهور الجدر حالت يسوت بيشا يسوت وأما أحمد أبو نانيلة هو سلسل سوك إنكولا فلم يجد له إمكان أي هسترس رقربك باتج إلى الآن هنجي لزعان أي رهن دران هبي بوك إن كل هنب فبعد الآن هنجي سيلد سخدوك لا أدري شلاري لجندين أبون فافهم دودا بيتشا خدو قدلوبو منال شوريو محمد سعدين رابي ثم إن المسائل التي تنكه المسألة بيلا دوت سجلت اخول روكل التي تسألو دوت سجلت اخول روكل فسائل أعلم من المسؤول تأخولو تشجين تأخول استساقيت سيكون الحالي يقينا بألف مرة أزرق نخش كان منال شوري ومحمد سهدين قوانيجي
منال چورو محمد خليل سراج أرى سؤال العمير لغو حقيقة تهل سؤال محمد جوج عدو عن هون قانيجي منال چورو محمد الله سلورة بعلم بوك أربوكو طريقة سلورة قبوسانيجي شريعة سلورة قبوسانيجي قلتا دليل عالم زبا ساتسوغي تزسا تسيك خراب جيوك زمانية جل روك أرى العالم زبا دسان وهب علمه هسول تسيكي وباسكو جو تصالون سيداكو الهازيكي تجوكو جندير علمه زهيرسي هب كان سباب تسوتسو روسو تروغي العدامز هستخون حسد حالت إزابيا سيكي جيوكو منال چوريو محمد ساني جدد سبه أبوكي هل علم زبازو تسويس جيوك أرا ويتشاوي قنطارو علم چي هس جنده خون ابونیلا محمدین جدود سگی هبیلرین هبیز مونگی تلرین ابون هبو جاقا قویش بوگه بالا نیتلدش هزی کولا یوروپا امریکا انگلیا یاپونیا هل نیتلده سوچ ادورال هچ الهی هزو بوگو تسوجو نیتلد هچ افشیبین ابونانی غوز تسوچیا سوقا تسوجو بجارولار مخا کومه کابولا غوسیه غو بجارو لوثنوك إن الدنيا ويب إيشالوت نتلر عكسلدا تسوچيا سوقا تسوجو بجارو لغو دوچي تسوي إنوي خناني كي قوال دا أنسكو چور تلغو نقاسان كوزي تسوغي كي قوال دا أنسكو چور تلغو سل گليل باز دا هرطلو بجو دوتسا تيل بهيزي غوچ رزاويزي هبكانا سبابو سربا بنا قيكيشي هبهيج اگوش بوگب الإمام الشافعي سي أبو حنيفة إمام سي الإمام مالكية الإمام أحمدية شافعية سلمتان زبزي ويتسوكي دزي رضي الله عنهم أجمعين هلكي دوسكي أمة نقي كنجاق سبقياش نتلوهنا نتلتا قهرتلوغي قادرو هج ألسون تشبا بزدت سبي قوتكي هج ألسون غثاء أورقس أبو صلى الله عليه وسلم üç miçir adine sel fayda heç eb ikhitsa jibu sumbaç ule kuvvet heç elsun. Bayda kinigi aktubula kal cevap kinigi jinsa duya cevap qalebu munal çure Muhammed ise الذي بدالي من كلام شموس الأئمة إمام زبزوت أختوز دسان جندية جيب زايل سرب أي هزول باقز دسان امتثالا لأمريكا فقط دور أمريل دناقويتلون منال چورو محمد اتسا هل سؤال الرق أرولغو هل سؤال الرق أريج أشيبغو زمانگي خويج أغو نتلدان تازي كولا حقيقة تلتسو سؤال محكان هبولوغي متصل أولوشي جيجي جوغي تكست رقزابون قوازي كاناني چانگو قويل أولوشي هل تسالارو چياسول بيت إربوك إنه كولك أدياب أرغولب Çünkü gurkiye bırakbuk ine kulak udiye duahanıve tereze jinti bukluları. Jakka tereze ki terun duahanıve ki un ya suala ze cevap muhkana buk ularu ya tsalu lev ders kamila buk ularu ya halqa şabu lev davat beja beşhara buk ularu. Hebu nitleden hazi kuleju hel tajudenil Muhammed ise abunin bitsulan İkab Sudan deliyada nitlet seresel umumul alim zabi mavlida qegi durani regi khwadule ruk aral anani jaqanit adint uk açeçugu asubhu bada abun kutakalda sansu gazawata sraqize iş qodaruge çe hisabalda kaan govrek etleç unigi نتلقى أمومز دستان شعر بعلمو عنقود أنجيل راتشا ثوت جيت سنبوك أولارو نابندون هبرايات حيران هاورا وغو هتهم زمان كولك القاحة زمان منال چوري وعبد غفوري محمد وغا باك ألدا إمام زبيرك أرارا باك ألدا تسويو تلوين دل حال شون غارغا ديزي أسكوك أراس نيجي بيت سانا جيندي خونجي وصن غس أمنيلا أنغو بالا هينسو رك اتلكو هج ابجورك رك أسبيتسوليو كوتسينامون هم زمان بوغو هل منال چوريو محمد اتسابورا حب حالت إهب هجو
شبگو زحمتی گی بیخیچ اوگو شبگو غینگی بیخیچ اوگو لوح محفوظ الده بالاهانا شبگو بت ارون تیچ اوگو قانا توتو جاهل زبازدا کوقه هدینم بک ارارو حالت ایلون هب زمان لوح المحفوظ از ده بالاهون اختو قال زمان گرو بگت اختوز ده بالاهون قرشیز کل زمان بگو نیتله دست هزه کله هل قرشاریز عدم سگی بکنه چو کی نوگو چی دنیا قرشولو چینگی تلوهنو گو جاقا سوقیاش الله گر حرال چو خاصل عدم النی خود ایزعان امت الله هز هز دلتون چونونگی چینگی ها پیتنا بالله شوت اکیل دسا خواسرگی هبوله بوگه المسألة الأولى تتسبس مسألة محمد خليل تتأخل بوجب إذا تاب تنجي من هو تشيلا زناه عليه جندت أد زنا بوجو تشيس توبو هبونني مثلا لبوسون هل يسقط عنه الحد بالتوبة بلا حد هستا حد كابيج اوغو حد أنس كليش لتوبو هبونين أبون جاق قويل قار بوجب مسألة بوجو أقول ديت سابزين قال الإمام الغزالي يسأبنا في كتابه الوجيز أبو لت إخشوت في كتاب الجنايات جناية تزو بيت سلباك أو دا روغنا الهيسو بيت سلباك أو دا فإن ثبت بالشهادة نعزلجي تشونشانني لهب زنا نعزلجي أنقنعوك إن كلو عديلو أنقصلجو تسويسكيتين أتكاز هبوناني دو خود أراو الحابقو يستا قابل تنجي بوهتان سيسل حد قابل غستا ولكن شرعت أنو لبوغب حقيقة دا قارد دستو انستو نيچ نتلت سجاقا باقوري خولبوغب فإن ثبت بالشهادة نرثيل دلسون چاناني ياجي جيوغو مكورثون ياجي unquchias nurthiabo nurthigi book ine kule jododa haqiqatalda garajalda mashina thule bikhanin abun garajalda soruq seranin abungi gureb lam yasqut bi shay'in min dhalik helda san shibgujut asa kularile hedinan chanani heb wa fi suqutihi bi tawbati tawbuyalda thun het asa kesut قولانك إغرايبوغو كولين كولارين أبورب يجرياني في كل حد لله تعالى الله سبوغب كنم نيجي حدثو تجي بيتلولب انتا عبارته نسيل دك يابل استرانيتسا وعبارة النواوي عبارة في المنهاج مع الشارح المحلي محلي يسلو شرح كن صدق الشارح أبدال شافعي مذهب الاستلاح دا مراد كله منهج الدت أدهبور بشرح محلي أبور مراد في باب قاطع الطريق رزبوني كسول بيت سولي باك الدا نخقط أولي تشازو بيت سولي باك الدا محلي الدا قالب كوليلا قبيل فصل من لازمه القصاص قصاص أدو تشيسول بيت سولي فصل الدا تسبه وتسقط أتأسكولا عقوبات عقوبة بي تخص قاطعة تيجي نخقط أولو تشيستجيب خاص ترب بتوبته غس توبه بيلدسون كده قبل القدرة عليه غستات أد كرشتل باتيزان سبه مثال لبوساني تشيا تشجو بقناني غبي قزقي بقنجو كوزي عنقو غواج أولو توبو جابون أستغفر الله موات سابت أستلوهين أبون هي معنى يلدا يجي رازبويني كوغو جنسة جوبا قراو جواج أولوغو توبو جابون فليل بن عياض رضي الله عنه جو رازبويني كلونوك أراو كينيجي توبو جابون جو سراو جحية واليزا باسانجي جو تلوارو مثال قرانا نوجه تينجي مراد كوليلا غستات أد كرشل باتيزعان أي غو كويزعان سبه توبوها بي لا بعدها على المذهب مذهب الحكم خلابون كون خدو قوليلا كون خدو رسبوك الله حكم بيتلنا بيج اوغو كويزعان سبه
ولا يسقط سائر الحدود سجد الحدود التأسكولر أي باقيها خطر وهو حدود الزنا زنا الحد والسرقة بقية والشرب والقذف عرقه قذف تنجي رهوبة بها هلدسون أي بالتوبة توب يلدسون بها كل بالتوبة في الأظهر أزهر برا يلدبان تنجي زهير يبرا يلدبان توب يلدسون أسكولاريلا عبارة سامنوس يلدا ساقوال دانس إلى سحب أبيل سترانيت يلدا جيبوغب تنجي محل يسلوغ وعين هذه المسألة حبق مسألة إلى هاني برخصو في فتاوي شوق يلدا جانب جيبوغو بلا بقاء حرف ما تونيجي حرف نقتج أوغو أي غبا بوكوك فراجيح من هلدوسا ففيه بست زائد يشفي العليل هلو تلعت إيدا بست بوغيلا انترو تشيس هاوليو أي إشكال كارو تشيسول إشكال برخولاب خدوبكي قدلو منال شوري محمد إسا وفي روضة الطالبين النوويس قدلو بوغو ما نسوها خدوب خموغب جو جندير نسبوغب فرع فرعيلا فركولا آيتسو حكم الدت آده تنجي باج أرى الحكم بي لو تاب من ثبت زناه زنا جندير تشارو تشياس توبو هبوناني فهل يسقط الحد عنه بالتوبة توبو هبيلدثن حد أسا كلش كولاريش قولانيك إيقراي بوغو أظهرهما هبكي سلغو أزهرب وهو الجديد جديد يبرعي لا يسقط أسا كولارو لأن لا يتخذ ذلك ذريعة إلى إسقاط الحد هب نخلن كويت أقبوك إن حد أسا كيزا بيلده والزواجر تنجي زواجر الدبوغيلا ثم قيل أبونا القولان في من تاب قبل الرفع إلى القاضي غوك إيابغوغي قول كليلا توبو هبو نوصر وچيس الحق ستبوغب قضية استبورخيزي عن سبه قضية حكم قطع خدوب قضية الحكم يسل نقب السبوك أولارو مفتي استجي قضية استجي ورطلوبات أسي شبوكب أبوناني مفتي كولا دوية حكم بيان هبوليو جهادين بوكو هب الحكم أبون أما قاضي كولا جنسو قطع لو دوية فلانا حكم هبيزي بوكو أبون المفتي الحكم بيتلنا بمفتي أبون شرع الوسابي خلابون إلزام تأسي ثنبوك أولارو قاضياس قضاء دلسون سودياس حكم تشيزا بيزان سبه قاضياس حكم تشيزا بيدل قاضياس الحكم يسن نقبو سيجي بوك أولارو أما بعده قاضياس خوب تشيزا بيزان سبه تنجي توبو نتلت سابون هسلك إيقو قولو بوغيلا أما بعده خدوب خون أبوناني قاضياس حكم أبون خدوب فلا يسقط قطعا قطع أسا كولارو وقيل أبونا هما هبك يبقو راعي أسا كولارو جيب أبورب في الحال أيزينا هبو لف حالسوت غوشياس توبو هبوناني أبورا معنا كولينجي خيل هدينج أبونا وفي الأنوار سلطبوغو من ثبت زناه بالبينة شيوچوغو نيجي جندير زناتشون عزابز دلسون أو الإقرار يجي جوغو مكورس يلدلسون لم يسقط الحد أسا كولارو بمجردها عجسب توبو يلدلسون ولكن كنيجي يسقط أثر المعصية عسيل يسل أسهر أسا كولا بينه وبين الله تعالى الله استجي غستجي هرقوشة دنيا الله سرقوب غسورك بحنبوك إخلبون انت عبارته أنوار رسول وفي هامش المحل منقولا من الأزهر أبولت إخلد سنقلبون محل يسل هامش الدبوغ ما نسوه هب خدو بخون رخصول جو جندير نسبوغ فإن قلت دود سابوناني هل يسقط الحد بالتوبة توب يلدثن حد أسا كلش
قلنا نتلتسا أبولا المعظم عمير السلكولا المنع نقش أيلدسونت أسا كولارين وكثير هدينانغوخا تينجي تاقو عمير هج أونيجي عمير لوغيلا على سقوط إيه هبت أسا كولين أبورالجي توبو هبون خاسكو قضية سوقي شوزي عن سبي قضية سوقي شون خدوب حكمو بيتلين كولا دنياوية بحكمو توبو هبون ركبو حناني قيامة سيقويات الله سغوشياس تسان تينجي جنسا رتس البوسيج اوغي تهزي بهولا بمشيئة الله الله سبوك حناني وكثير على سقوطه امير لوغي لهبت اسا كيل داغي توبو هبون منهم الامام الغزالي امام غزالي وصاحب الحاوي وابو الحسن وغيرهم هلغورل تسوغي دلغي ولا خلاف هجو في سقوط الاثر في الاخره آخرة الثرقوب أسهرت أسكيثوت وصورك بحنبقني وهو التعذيب هب أثر أبناني آخرة الثرقوب عذاب هبي والخلاف خلاف إنما هو خلاف بوجبو إنما هو في أحكام الدنيا دنيا الثرق رجل أحكام زوت من الشهادة تيجي نعثيل دسان نعثيل ثويتشاليش خو وعود الولايات هدينانغو بيت إرثيا ويتشاليش غوين أبونشي نتلر حكومة القانون زوتلكيتسين بوك ولا وضعية سوديمست بوكيو تشيجيو قلوق قلدي ويتشالاريو بيت إرثيا دي ويتشالاريو هتتسوغي دي بيتشالاريو هتغو بيت إرثيا دي واليثيا دي جنسا تسوغي دي زول كرشل هبيال دي نرثيال دي غويت شاليش ويتشالاريشين أبون هثلت بوكيلا خلاف أمرك بوحناني تسوچيا سو دنيا لسروقوب آخرة الثروقوب الله سيسي عقوبة حبيج اوغو تهزي بيهونغو تيج إلا رك الخصول تنجي رك بوحن بوغوناني انتهى من عبارته شامنو سيوتا شامقودان إلا قابل سترانيتسا قبيل كتاب الأشربة تينجي هقا كونال جالزول بيت سلبت اخلدت سبه فراجعهم هلدوسا محلية الهامشل ده وقد يوجد في بعض الشروح تتسو شروح هزوت باتولا في أثناء فتاوي الصغرى دهور تلوبلا ويصح تقليد هؤلاء العلماء الكرام حال علين زبزدا نقخ ويتلين بيهولين أبون خيريال في العمل لنفسي حينئذ تنجي جنديركو نفس عمل هبيثوت حكم بكذا أي يسقط العقاب الأخروي بعقوبة السكوليلة أي يسقط العقاب الأخروي بعقوبة السكوليلة هدينا غزدان نقويتلين الدلثونين أبون وهني جيبوغوني قانيلا ويصح تقليد هؤلاء العلماء الكرام في العمل لنفسه حينئذ بسقوط العقاب الأخروي بعقوبة السكيسوتين أبوناني هبكي فساحة جنديت بوك إن رسبوغو هذا ما وصل إليه يد الفقير في هذه المسألة حبوغي الله سول فضل تصبل دي حاجة السول علم جند الشربك في هذه المسألة هب مسألة يسود حقيقة الذهب قربوغ مسألة بوغو جاقس قياس چوروك سيجي تسيك خراب شريع حكومة كي هجب الله ست سر اخيتي السول اورغل جيبوغو چياسي جندي قمونا خط اجيت سوارا وراكي بوحنوغو خلبوغو الله نتلروغ زمان خلهبون این والده زلگوتالوک اوللکنیگی زمان در قرال لگوتال نتلگی آخر زمان است کامون تلرین ابون شه هو الله جوک اخلابون ارحم الراحمین گرحل زوگی گرحلو اما انسان تساق باقی بوگو
وإنسان جيوك إيوغو جندي قنكارالدت آد راك بوحون باج أولو زمان يسلوت جند ستاق باقولو ثون جيو خواسار ثرازدا هورتلو سان جيوك إنه خدوس مسألة كل محمد خليل تسا جبت إخولي بوغب نتلتا جبت هذا كولب المسألة الثانية كابل مسألة ما معنى نسخ آية بآية نسخ يسو معنى الشبيلة من كتاب الله تعالى الله سوت إخل دسان إن كان معنى النسخ يسو معنى باتاني خوزبي نقض حكم خوزبي هل يؤجر لنا بقراءة آية منسوخة أم لا تنجي ناس خوابورب آيات نتلت ستسالونين أبون قرآن التجاني بوغب نتلت هسوق كيري قواليشيلا فالجواب جواب بنقل يلدسون لا بعقل عقل يلدسون قريلا ولا تسأم دودج العجينامون هاني كتاكل دسان سيك أبرابو نيجي بوكرب هاب منال چوره محمد العادة هج اونيگه عقل دستان جواب قلب نقل رخصون گورو گونيتلتا بيخوكه فالجواب جوابي لا بنقل دستون لا بعقل عقل دستون گوري لبوگب ولا تسأم دودج العجي نابون حقيقة الداب كتاكل دستان سيك أورعبوغو نتلتا بيخولا منال چوره محمد العقل دستون قلل جواب الهج ابسي كنلغو نقل بز دستون روك انگوروغو وجاق السب قياس نتلتا بيخولا عمارسل سؤال زي جواب العقل بخل هبون قلل سيكي نقل هج اوغو علي أصحابس رضي الله عنه يسأبو رب رأي كل ديني لا عقل دلتون حبول بجوبوك أرب أناني مسحو عبولغو مسحو مچابز دا غرق حبيلا أنيلا مسحو شه غرق باك چوروك سلب باك بوك إخالابون تاد حبيج اوغوينابون هتلرس هجو نتلتسا جيب جوهسه نقلو حالت إذا بيج اوغو قاعد أخالابون فإن كنت ناقلا فصحت منوغوني تسوجو نقلا بوله دوتسا صحيح لت الله بيل غسوت أورغسو حديث بوك صلى الله عليه وسلم مسول شي زنادي قز حديث أبن هرطلو قزارو رجال عميرالوك إخالابون غول ريتسولو دودا غمونغواتيج اوغووك إنه آلو سنة والجماعة العليم زباز أختوز دجانير عمير هل رخصونو گل جلالالدين السيوط يسوط إخبوغ هل بيان هرورال الله آل الموضوع أبون وتوغي مولا علي قاري يسول جحج إحيا العليم زبازول فإن كنت ناقلا فصيحت منوك أدوتسا تسوجو ناقلو أبو لوغوني صحيح لت الله بهبو لوثون جيجي أستر زبازو كلا ناقلو أبو لوغوني صحيح لت الله بهبو لوثون تسوتسو أستر زبيكي والي زبيكي ريخي زبوك خرال چاز هرقلو ريتشارال جال منقلو لواتيج اوغوك إنه خدو بخون تينكي دودا قوش حاج اوغوغول خلقال ده هرقلو قواتيج آزاري زروك إنه أو مدعيان دعبابا لبوغوني دوتسا تسوجويل ده ايتس ادوتسا بوحولين أبون بيخي زبيلا ياكي همجو هو إنا بوغين أبوناني هو إنشي بيخي زبيلا كلوع بوغين أبوناني كلوعشي بيخي زبيلا خبر بوغوناني نقلو هبولي صحيح شي دعبابا لجو بوغوناني حقيقة هبوغو جان قاسب قياس نتلي قرار جو هسي تشوك إنكولا بيدوت جندير تنجي جو الله جندي هورا علم خوادو لوثون دمسكال داوك أراوتسو تشيتلس نجد خنسو قياس أبونا علو قانو جيوك أنيجي حب فقهي أبونا غوست نجد تشيستا بيتش إذا كانني بيعدين شرخص الخوادي زي كوليلا جو شارل ديگو نقوصو لغو بوكرا برتسوجول دت أديگي كون شاريا حكمو شيبداي أبون جنسا جندگو تخدال جندي ده هب سانگوروگو جندي کنازه گیتسین اپیتت بوک اولariyle ay qast buk ularıyla konazı gitsin
heb Allahun guruna nijut sugi jualdegi ussularin abun bidut khwadize kulinam nogos nijedagom gob chiastal haze kanani bat antlech ubukera fannu bukera belmu godinen chiuk inekula goslut panal harawlun shein abunani Tuchtuzda qhale kula dutse elmu asle nusitla nusku procent qurama goltiye tsutlulila Netsa khala beja qasev qoyas nusitla 2% ki qun hema khal qaramu nitle dotsere aral iman zabazi adin nusku procent sheze hebuk ulare jubugo hel qar ade qeze kula tsaq baqize kula utskhani han hukube kani tsul abun elmugi diniyam halt igi tsadaq ki bachun Ku qetsingi kiyabgu kweral dunyal habize tluhun chi ya Allah ste ya ilmu de shularu tutsu aliza bazura gijinsa hujjah sebachun dunyal kweral habein reketsa Allah reksein awrab heb kula kamil al adamazul haqqa lut bu gebra'i nitleda shala perchatka bigi khech ugu yadawi tizahru yal jalaz da kor kodulo chiase Atravlenie kojel da sangi klulevsi hese khoizavizegi behulevsi ev kamil al adamal jodor manavi al perchatka birugel gob dunyal reketle bichshalarel heb hechu awali al talib zabazul haqqa sut abura rabi munal chure Muhammad itsa jawab klulibugu aqulu ditsa bizin والله تعالى أعلم الله تعالى وقو إن الذي ظهر لي جندي زهيل شربجو بعد المراجعة جوتات الله نقص صالون خدو والتفتيش تأخر خبون خدو جيت أختوز دسان كون النسخ على 3 أوجه نسخ همجو كوتسال دبوك وكون هذه المسألة من الأوجه الأخير Hamas alabuk igi akhire seb wajhuyal desan akhire se wajhuyal desan وهانم نتلادة هذه كلها علوم القرآن الإتقان تنجح أبو لب ويتسوجي دال هم مسألة عتيد هبون بيان أبو لب فيه نتلادة نجيه بيت سيزة خلبوغو عتيد هبون تعاقو تأقهج ونجي تسوري قرب كتسال وكون هذه المسألة هم مسألة بوك إجيبوغو من الأوجه الأخير آخر سواجه الدسان هبشيب أوناني وهو رفع حكمه حكم برخبوغو وإثبات خطئه وتلاوته أي هب حكم الخطئ تساليجي قرآن التجانبجي نقه خطئون هني ساني تلتال هذه كولا بوكلا رو جاهل چياس پيريوت صالون أبون بوكلا رو جاهل چياس تنگي تسوگي جوت صالون أبون قرآن الدساني غرغا ديزه بيهولا روشي شين أبوناني غستا شیل هل قرآن الدجانیم نسخ وابرب کینم نسخ وابیچ اب کینم قرآن الدجانیم عامب کینم خاصب کینم حدیث هز دجانیم که هدینانگو چانگی حدیث بگو توی صلح قلت بگب عامب هج اب مثالت لبوسانی اصولت بیان هبولب من شهید الله الخزیمه فحسب خزیمه تیتسا نحلی ابونانی هب علیلا کیگو چینگی چی قرعولارين أبون كيغو چي قرعول باك ألدا شروح هزدا ويدينغو أصول علم يلدا قالب كولا هبو جيلا خزيمتي دا خاصة بمسألة حديث هب هج إلى عامة تسوغي حديث هز بيان هبيا ثق باللهون هل چيوك إن كولا جندير أورو داري قنچور دلو عرميات عرقي بيخيج أو عرميات راسهات بيخيج أو تنجي هيت إينا بسحر قروني بيخيج أو چي كودية بسحر بوغوني جيتسين عور تنجور جو غو سحرار عالداوك إن كولا ست لحات ألقري چند سوريزة جاني ويتلو هنج أوغو وجاني وتلوين هنر بوجستات أخذت أخوله شبوجة وندوي عنين أبون هم كلها تصدور لتشيسول والقرآن هو ما بين دفتين في المصاحب مكتوب قرآن كلها كيجو تنجي
ابلوشك ابوك اي جلدل دا جانبو جبجو جيب خراب أصحاب زبازو زمانش باك أرارب جيب أورغسو صلى الله عليه وسلم سو زمانش كو خرابو گونيگي أما حسوقتو سوق وسوق رك التونرفلون جيبو گونيگي صحيح البخاري دا الإمام البخاري سيب خلاع تب حديث دا بيان هبولب بوجب كوتسال وعلى الإنس إنسان استبوغو مقروء بحروفي أي هبتساليز قراءته بحروف حرف دلثون الملفوظة أبوليل المسموعة جل راعوليل مثال الله سبحانه القرآن تصالونا ونهدينات أسام بيرج زبون تصاليثون كولارو تصالي كيزي كاناني راعولي كتسبوك إنه كولا تصالي جيبوك إنه كولا قواتي بخون حخيل بيتشالا جاني بخون قروخا جاني بيجي قواتي بيجي توتو جاهل زباز حخيل بوصولا قتصالون كار شامبولا قرآن الثول نوجد جيجي دنيا الله سروق وتسونيجي قاري ويخاني جاني بخون حخيل تصالقو قرآن تصالو له أما جاقا قوياش عمير بجوراولا تيس نيجي قوبي تسلبو تشي خرابانك ألدا تسري قرآن نال تصالولان أي جوزال تيس بوسو تصالبوك أني لغوب غوغي تسينجي وشكول ألدا وشيتل أبونوغي وشي شيفغو تصالا قالياسو مخشل قويت أبو خنبا تشي قروغو غوس أموني لجين دا جين سهاني سدو بخون تصالولين أي عروس قايد كعبرا قلدا سكوانا ربرا قلدا إنا لله وإنا إليه راجعون يسني تلدا بيخولا كاكبالي ما خلقيتسين كاكتراج أوليتشي مشكي تلدي داهل إدعون كاكارا لتسرارو جل ناقارو جزي كيمبانيجي أورغل هج تسويا سوتسينو خا سبشون تينجي أتقارب غورده مرغالال رالي باك ألدسان غورده حق خراب تسينال دا سغورت لگي تين قوقال غورده بي تسويا تينجي ناقابو خونچه زاولي فوتبول كا ركوع ده إندال هج إتمينان سجدال ده إندال سولارل بليخي زاروق حتال تينجي مشكيت حربير سيناب أما كاكيل حال كاكبال قاعد أهغب الإمام السجد سيري قربو جماعة التجين سانك كده جاني سو خاصة قويل جيتشازرون كاكتا ساخدو كاكيل تصالو لو قالب جو محكان جين سهابيزي جوجي جماعت كي هج وقووك إن جنسا كاكيدا اللالت أموليشون ويدين قهنب تصالو لو قرآن جنسا بوخوليشون وإن كان في تنجي نقل حكمي هشلوت للا حكم خزابي بوغونيجي أي تنسين آيات بوك إن بيولا حكم جندير حالت أولارم أما قرآن الدجاني بوغم نتلت نجيه بيت سيزبو جيب خلابون إن شاء الله تعالى فإذا ثبت خطه وتلاوته في كلام الله تعالى خطك صالح الله سو كلامه تشدل ثبت أجر تلاوة صالح أجر تشولا مربوطة على وجه تنجي تعبر أي تدبر بلفظه غسل لفظه فكرة بيسل كتسل دنوخده كان قدرس مغلدا حضور الدا أنيجي فكرة بيسل قدرس أنيجي هدين شولي لك كيري من حيث ما هو قرآن بوك إن سورة قلدسان لا من حيث ما تدل عليه الآيات من الأحكام والقصص آيات تريد إلها بلجو خلها من قريلة أحكام سنجي قصابة سنجي يبكولي لدود سغوت ساليجي تدبر فكرة بيجي فلهذه العلة سارت القرآن تلوانا كلها كنبو قرآن تلوانا مستوية في الفضيلة والعظمة تادي عن سيك أدوشي أسلوس باشا تلسون أول الدس آخر الدس شزعان لا تفاوت فيها هسو تفاوت هجب غير كوني فضيلة الذكر وفضيلة المذكور جنديت بوغب ذكر أسلو خيراتيجي جبرخ سوليب جو أسلو خيراتيجي هسو معنى الشيخوغي قرآن الدجاني بوغو الله أولد سرقي بسم الله الرحمن الرحيم قرآن الدجاني بوغو فرعون الحق تلترخ سوليبجي هسحبانك الدجانب ذكر خلابون باشا تبوغو أما جبرخ سوليب جو خلابون رخسي أسلوت خيراتي
تنكي تحلبوكو اسمو بسم الله أبو ربراعي حقيقة تلتا فرعون أبو لبجو قرآن التا رخصولاكو هب تساليلتا جيباشا تليش جيب تسالو لبجو خلابون هب كل هاني سمراد وقد يكون لبعض فضيلة الذكر تنتين اسلو بعضا لبوك أوليلا تنكي ذكر اسلو خيراتي أما مذكورة الخيراتي يجب مذكورة الخيراتي جيب رخصول جو الخيراتي الله أبرب ذكر الخيراتي فرعون التصربوغونيجي تسوغي دادو تصربوغونيجي قرآن أبون أي ذكر أبرا معنى دا الله سو كلام أبرا معنى دا جنديت بوغيب خيراتي جنديت بوغيب خيراتي مثالة لبوساني چيس أبرا زمانيت وقال موسى يا فرعون هنيب وقال موسى أبدال هنيب كولا تنجي ذكر الخيراتيجي مذكور الخيراتيجي جبر خسول جو الخيراتيجي أورجا صوت سربك إخلابون يا فرعون أبدال هنيب باجولا تنجي قرآن أبورا معنى ذكر أبورا معنى بوكي أما مذكور جيب رخصول جو فرعون الصار أبورا مخص هني مذكورة الخيراتي بوك ولارو ذكر الخيراتي غروغو هبوغو هني منال چوريو محمد إتسا بيان هبولوغي خطوب نتلتسا تنجي خطوب سبت ساليزة تولبوغو إن شاء الله تعالى تأسيب درسيدا نتلر زمان تلعو بوك خلبوغو نتلتسا نوجه نسخوية سلو تايبا بيگي بيان هريزة تنجي خاعت إيد هبون بيچ ولب كوتساس نتلت درس هني طلبوا والحمد لله رب العالمين